السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أخوكم أمين من قناة أمين كلر. طبعا يا شباب، أنا نزلت قبل هذا الفيديو اللي لسه عم بعمله فيديو قبل هياته أول فيديو للقناة grinderscape. طبعا يا شباب، وقت لأنه النت عندنا ضعيف. طبعا يا شباب، آخر الفيديو اكتشفنا الكهف بعد ما كنا نقاتل. قتلنا هذا ولا يعني جزء من العضلات. نقتل هذا، نجرب. تاج السلاير. طبعا يا شباب، ليفل السلاير اللي بيعرف اللعبة بيلعبها علقت. ليفل السلاير دقيقة تعلق عشان خليتها مفتوحة. هاي السلاير العظمة اللي بيعرف كيف يطورها يقول لي، لأنه يا شباب بحاجة إلها. بلاك دراجون نفوز معاه. طبعا يا شباب، شوفوا الروح اللي بينقص منه، وانا معي الدرع هذا ضد النار. فزي ما انتم شايفين، ابي سيل ويب، وبيخسف بروحنا خسف. لا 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 لا. طبعا يا شباب، النت كان قوي، ضعف ليه بعرفش. طبعا يا شباب، ادعموني بالقناة، وراح انزلكم فيديوهات عن اصدقائي باليوتيوب. عندهم قنوات، اتمنى انكم تدعموهم. طبعا يا شباب، الدراجون خسفنا. حتى هاي يتصدى. طبعا يا شباب، انا بقيت التنانين الحمر فيديو اخر، بس الفيديو كان بدون صوت، كان فيديو حماسي وانقطع نصه. يا شباب، شوفوا الروح، شوفوا الروح، خسفنا خسف اخيرا مات. إسا كل هذا العناء على هيك عظم. أوه، سيف. أوه ولد دراجون، برانج دراجون. ما أظن أقدر لهن، بس هذول أكيد ربهم هيك 300. طبعا يا شباب، الأقص سلاح قوي جدا وغالي الثمن. نحاج لسلاير. معناش. يا شباب، هذا الخبيث وحش مرة شفته، ومقاتل شرس، بس ما كان معي هاي الأغراض فتغلب علينا. طبعا يا أصدقاء، يكون معانا أصدقائنا هون بفيديوهات أخرى. شو يعطينا؟ مش بحاجة. ياه، كيف يتجرأ يهجم على الإله؟ كثيرين بيحموا هاي التنانين. هذا سلاير، كل شي أحتاج سلاير.
طبعا يا شباب أظن إنه هاي كل الوحوش مش عبث هون، أظن إنهن يحمون قائد إلهن. أكيد القائد قوي كثير، إنه شايفين الوحوش. يعني يا شباب أنا كان معي أكثر من 20 مليون XP، بس بقدر أمحيهن، أعملهن توجه لا أعملهن ريسكيو وأعيدهن. طبعا يا شباب الفيديو صار مرق منه 5 دقايق، عشان هيك منقدرش نروح لهناك، ف نقتل هون. هاي واتساب. تعال يا شباب نرجع. هاي النت عندي ضعيف، أنا بعرفش ليه. طبعا يا شباب راح أوقف الفيديو شوي وأرجع لكم، بدي أظبط البنك. طبعا يا شباب رجعت لكم، ما كنت منتبه إنه معي كريمسون تشارم هذولا يجيبولي وحوش. طبعا يا شباب الفيديو هون كان يعتمد بالأصل على الكهف، بس زي ما شفتوا الكهف كان محدود. طبعا يا شباب انك تجيب من هذول بس يكونوا جولد، فرجيكم تدخل هون تضغط تفوت على اي واحد قاتله. زي ما انتوا شايفين يا شباب انا عندي الروح 1040 يا هاي راح عندي 1040 ليه. تقدرون تضغطون هون وبتيجي بسعدي 10 ضرب ديمج، إن بقيمها روح 104، وإن بحطها الروح 1040. حسان أظن عربي، بس هذا تشتري منه بس هذول، نعمل دروب لهاي لأنه إحنا مش بحاجة إلها، بديش إياها. فزي ما انتوا شايفين تضغط مرة ثانية، تضغط أي واحد بحاجة إله تضغط عليه وهو يصنع إياه. أشباب هاي ما بعرف إيش هي، هو نبتة، أظن نبتة تساعدك على القتال هيك إشي. طبعا يا شباب الفيديو صار مرق منه 8 دقايق هيك. طبعا يا شباب هالباكت اجليتي ارينا تيكت برجيكم ليه قبل نهاية المقطع. تدخلون على هاي، تدخلون على سكيلينج، ويا تختارون اما هاي تدخل تعمل لفات تاخذ نقود الكاش، تاخذ هاي. هسه يا شباب انا بدي اشتري هاي البيرهيد، هاي يا شباب حقها واحد، حقها 3 بيل، فعشان هيك راح اجيب دراجون كلاوس نصير اقوى وتصير اقاتلكو يعني ناس بالولدي. وإن عجبكم المقطع لا تنسوا اللايك شير سبسكرايب، أي شي ممكن يساعدنا. والسلام عليكم.